ميكس حمسة البطاطس مع دبس الرمان في كل خطوة مخليها حامضة وناطعة. سلطة بطاطس لذيذة بالدبس راح تدمنوها. فتاوى على النار نضيف الثوم مع الزيت وفلفل. لما يحمر الثوم نضيف البهارات، صلصة طماطم وعصير ليمون ودبس رمان. لما يجانس الصوص نضيف بقدونس أو كزبرة، بطاطس مقلية، الصوص زبادي، طحينة، لبنة ورنش صوص، بهار سلطة إذا عندكم، أو تكتفوا فلفل أسود وملح. نضيف شوية دبس رمان مع موية عشان يصير سايل. نبدأ نرتب السلطة، خس، خيار، ونضيف شوية من الصوص، بعدين حمسة البطاطس وخطوط من الصوص اللي سويناه، آخر شي رشة بطاطس عيدان وبرضه خطوط من الصوص مع شوية بقدونس أو كزبرة. مرة لذيذة، بتاكلوا أصابعكم وراها.